من هو ختم الانبياء؟ سيدنا محمد عليه الصلاه طب والسلام. انا خدت دلوقتي رابطه ليفت. ايه بقى السؤال التاني ده عليه جايزه ايه بقى؟ اي نوع خضره؟ الخضره يعني. عايز خضره. مش انت كسبتني اول مره ديت؟ ايوه. خلاص هو ده اجابه السؤال التاني، هاخد بصل اخضر. طيب تمام. طب انت ليه سالتيني يعني؟ انا سالتك وكسبتني، انا بقى بكسبك ربطه بصل. يعني انت مش عايزين امشي ايدي فاضيه؟ لا خد بقى ربطه بصل. ماشي. طب انت عايز تقول اي حاجه تانيه؟ لا انا عايزه اقول حديث عن النبي عليه الصلاه عليه الصلاة والسلام. والسلام. اللهم صل على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ارحموا من في الارض يرحمكم من في السماء. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. طب انت ليه بتشتغلي؟ عشان عيالي طبعا، عشان تعبانه باكل عيالي بالحلال. باكلهم بالحلال طبعا. طب انا عايز اعرف يا محمد، انت شغاله الشغل ده من امتى؟ بقالي 4 سنين ان شاء الله. بقالي 4 سنين. وبتبقى مرضيه معاكي؟ الحمد لله، ده رضا من عند ربنا. لو ما فيش خالص او اقل من كده انا راضيه الحمد لله. طب انت جوز حضرتك موجود؟ ان شاء الله موجود.